السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا بالنسبة للناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا حصة جديدة وهي الأونتالبي. دونك هاد الحصة هادي باش أنك تضبطها خاصكم ضبط المكتسبات اللي درنا الفايتين. دونك الحصص الفايتين خاصكم ضبطهم مزيان صافي، لأن نحطك بواحد لغولاسيون اللي ديمونطرينا عليهم في الحصة الفايتين نحطهم لك ديريكتومون نخدمو بهم صافي. ركز معايا مزيان. الو اول حاجه نديرو لا ديفينيسيون كيما هذا ديال اونتالبي، حيت كنهضروا على اونتالبي اي ان اي ديفيني بار لا غولاسيون سويفون. يعني ان الاونتالبي معرف بواحد لا غولاسيون ديفيني بار لا غولاسيون ان اش كتساوي لنا لو انرجي انترن بلس بي وهي لا بريسيون فوا في الفوليوم. مزيان. ثاني حاجه ان الاونتالبي اي ان فونكسيون ديتا، حيت كنقولوا عليه فونكسيون ديتا يعني اننا نقدروا نكتبوه على شكل اش كيساوي اش بدلاله تي و في اكزومبل، بدلاله اش كيساوي لنا اش بدلاله تي و بي. دونك اش اون فونكسيون دو اشنو بقات لنا تي و بي و تي بي و في بي و في سي تري بيان. دونك هذا هو كنسميو انها ان فونكسيون ديتا. واش شفناه في الحصص الفايتين؟ اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم. ثالث حاجه عندنا لو فارياسيون دو اونتالبي دلتا اش كيساوي لنا اش فينال ناقص اش انيسيال. مزيان. هادشي تعمقوا فيه مزيان في الترموشيمي، تشوفوا ان اش فينال وهي حيت كيوقع لنا واحد لا رياكسيون، يعني ان هادو رياكسيون دو لا برودوي يعني اللي عطاونا، هذا اش دو برودوي وهذا اش ديال رياكتيف. مزيان. الوغ المتفاعلات والنواتج. مزيان. يعني اش فينال و اش انيسيال. الوغ الا بغينا نشوفو التعريف اكزاكتومون ديال لو فارياسيون ديال لو فارياسيون دو اونتالبي، سي سامبلومون اي ان نومبر دو كونتيتي دو شالور، هو واحد النومبر دو كونتيتي دو شالور ا بريسيون كونستونت. في الحاله فاش كيكون البريسيون كونستونت كيتعتبر هاد دلتا اش هو واحد النومبر دو كونتيتي دو شالور. يعني اش؟ يعني هو واحد العدد كيحدد لنا كميه الحراره اللي فقدها لنا السيستيم ولا اللي اكتسبها السيستيم. نعاودو دلتا اش في الحاله ديال اش، ركز معايا، في الحاله ديال بي كونستونت ثابته كيلعب الدور ديال لا كونتيتي دو شالور. مزيان. يعني ان دلتا اش في هذه الحاله هذه اشنو كيتسمى ان نومبر دو كونتيتي دو شالور. مزيان. يعني اش؟ يعني انه هو واحد العدد كيحدد لينا كميه الحراره اللي تفقدات ولا اللي تكتسبات بالنسبه للسيستيم اللي عندنا. تفقدات واحد الكميه د الحراره هي دلتا اش الا كان بي كونستونس، اكتسبات فقدات اكسيتيرا، هذيك هي كميه الحراره اللي عندنا وهي دلتا اش، ولكن في الحاله ديال بي كونستون يعني كيلعب لنا دور ديال اش؟ ديال لا شالور. مزيان. يعني اش؟ يعني ان دلتا اش غادي يساوي لنا لا شالور ديالنا. مزيان. ولكن في اش من حاله بي كونستون، يعني حيت كتكون عندنا بي كونستون. سي تري بيان. دونك ها هي في لا ترانسفورماسيون ايزوبار، يعني في لا ترانسفورماسيون ايزوبار حيت كيكون عندنا بي كونستون كتكون دلتا اش كتساوي لنا كيو دو بي. سي تري بيان. الوغ نكملو. الوغ نقدروا اننا نستنتجوا ديك الغولاسيون. قبل بعدا نستنتجوا هاد لا غولاسيون هادي ان دي دو اش، حيت قلنا انها فونكسيون ديتا ديفيرونسيال توتال اكزاكت، دونك كتكتب على شكل دي دو اش كتساوي لنا دي رون كيو بلس في في دي بي. مزيان. الوغ ركز معايا. دونك عندنا ان اش اول حاجه، عندنا ان اش كتساوي لنا يو بلس بي في في. حنا بغينا نمونطريو هادي، يعني خاصنا دي دو اش نديرو الاشتقاق. دونك دي دو اش كيساوي لنا دي دو يو بلس دي دو بي في. دونك الاشتقاق فرقنا عليه ان المجموع ايكال دي دو يو يعني انرجي انترن. اشنو عندنا هنايا؟ عندنا ان بي في في دو فاريابل، الا كان الضرب ديالهم غنديرو القاعده ديال الضرب، يعني غنديرو بي بلس بي غتخرج في دي دو في بلس في غتخرج عاوتاني في دي دو بي. سي سامبلون. دونك الشرط ديال هذا هو هذا. مزيان. دونك اشنو عندنا هنايا؟ دونك دي دو اش نكملو، يعني ان دي دو اش دونك غادي نخدمو
غنخدمو بلا غولاسيون الثانيه باش نلقاو كيو. يعني غادي نخدمو بروميير برانسيب دي تيرموديناميك. لا غولاسيون دو بروميير برانسيب دي تيرموديناميك اش كتقول دي دو اي اون ا. دونك هادو من المكتسبات اللي شفناهم في الحصات الفايتين. كتساوي لنا دي رون كيو بلس دي رون دبليو. متفق معايا؟ حيت كنهضروا على دي رون دبليو اش كنهضروا على ناقص بي في في. صافي، يعني ناقص بي في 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 دي في عفوا في دي دو في. مزيان. الوغ غادي نروبلاسيو عندنا دي دو اش. ها هي لا غولاسيون ديالنا دي دو اش. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو اي. غنروبلاسيوها بهاد النتيجه هادي، يعني دي رون كيو ناقص بي في دي دو في، ونكملو يعني بلوس بي دي دو في بلوس في في دي دو بي. سي تري بيان. دونك هادي غتمشي لنا مع هادي. دونك دي دو اش اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي رون كيو بلوس في في دي دو بي. سي بيان. دونك هادي هي لا غولاسيون نتاعنا. صافي، ها هي غولاسيون نتاعنا. الوغ الا درنا ترانسفورماسيون ايزوبار بور بي كونستانت، اشنو غتولي هاد المعادله هادي؟ غتولي دي دو اي بلس دي رون كيو بلس في في دي دو بي. دونك الا كانت بي كونستانت يعني ان دي دو بي ايكال زيرو. الاشتراك ديال الكونستانت كيساوي زيرو. دونك غتعطينا ان دي دو اش كتساوي لنا دي رون كيو. مزيان. الا درنا لانتيغرال دونك غادي يخرج لنا ان دلتا اش ياك اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كيو. مزيان. ولكن في الحاله ديال في الحاله ديال بي كونستانت، داكشي علاش كنقولوا لها بي كيو دو بي، وهادشي شرحناه في الحصص الفايتين. دونك حنا استنتجنا ان لا ترانسفورماسيون ايزوبار كتكون عندنا اش دلتا اش كتلعب لنا الدور ديال لا كونتيتي دو شالور، يعني كميه الحراره المكتسبه او المفقوده بالنسبه للسيستيم ديالنا. الوغ نمحيو هادشي نكملوا الشرح ديالنا. الوغ دابا نشوفوا فوقاش. دونك نشوفوا ترانسفورماسيون جديد وهو ترانسفورماسيون ايزو اونتالبيك. حيت سمع ترانسفورماسيون ايزو اونتالبيك كتعرف ان اش كونستانت. صافي. دونك حيت تلقى في التمارين ايزو اونتالبيك تكون عارف ان كيعني بان اش كونستانت. مزيان. الوغ واحد الرومارك قالك ان سي بي كتساوي لنا لا ديرون اش على ديرون بي ولا ديرفي بارسيل دو اش بارابور ا تي، حيث بي كونستانت. الوغ من المكتسبات اللي شفنا في الحصص الفايتين ان سي بي في الحصه الفايته الا بقيتو عاقلين حيت درناها هادو لو كونفيسيون كالوريميتريك. الوغ استنتجنا بدلالة donc les coefficients كاملين en fonction de l'énergie interne. donc la dérivée partielle de I par rapport à T حيث P constante هادشي شفناه في الحصص الفايتين. P constante عفوا استنتجنا في الحصص الفايتين plus P la dérivée partielle de V par rapport à T حيث P constante. صافي متفق معايا؟ الوغ نقدروا اننا نجمعوا هذه فونكسيون وحده لان هذه ديريفي بارتي تي وعندنا بي كونستانت. دونك سي بي في هذه الحاله شنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا لا ديريفي بارتيال بارابور ا تي ديال اش ديال يو بلس بي في في، لان بي عندنا هنايا كونستانت. بي كونستانت ثابته سي بي، يعني لا كاباسيتي حيت كتكون عندنا بي كونستانت. دونك تقدر تدخل الاشتراك ديالنا عادي، يعني بي في في سي تري بيان حيث انه بي كونستانت. دونك شكون هي هذه؟ يو بلس بي في في هي اش. سي سامبلومون دونك اش يعني لا ديريفي بارتيال دو اش بارابور ا تي حيث بي كونستانت يعني كتساوي لنا سي بي. مزيان. الوغ نكملوا الكور ديالنا. كما كتشوف ان هادشي بسيط. الوغ غندخلوا لا بروميير لوا دو جو. حيت كنهضروا على بروميير لوا دو جو هنا كنهضروا ماشي اي غاز، لا كنهضروا على غاز بارفي. pour un gaz parfait. Pour un gaz parfait. مزيان. يعني حنا كنهضروا هنايا على ان غاز بارفي. بي في ايكال ان ار تي ماشي ان غاز غير. ركز معايا. الوغ بور ان غاز بارفي لا بروميير لوا دو جو اش كتقول؟
كتقولك انه U وهو الانرجي انترن انها ني ديبوند كي لا طومبيراتور، يعني انها ما كتعلق الا بالطومبيراتور بوحدها. صافي مزيان، يعني انك كتعلقهاش بالطومبيراتور، يعني داكشي U اون فونكسيون دو تي، يعني انك كتعلق غير بالطومبيراتور، ما كتعلق بشي حاجه اخرى. الا كانت تي كونستونت دونك لا ديريفي ديالنا غادي يكون زيرو. يعني اكزومبل كتبوها هنايا، دونك يعني اش هاد الجمله هادي كيعني ان الا درنا لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور اكزومبل دو في، ولكن تي كونستونت ثابته، كونستونت عفوا ماشي صفر، يعني ان هاد الحاله تساوي لنا صفر. علاش؟ لان او كتعلق غير بالطومبيراتور، الطومبيراتور نتا حاطه له انها كونستونت ثابته، دونك ايكال زيرو. مزيان. الوغ نحاولوا اننا نستنتجوا هاد لا لوا دو جول. دونك هذه هي لا بروميير لوا دو جول. اش كتقول؟ كتقول دي دو يو كتساوي لنا سي في في دي دي تي. دونك هذه كتخدم بها في التمارين بزاف، خاصكم نضبطها. هذا كيعني ان يو كتعلق لنا غير بالتومبيراتور لان عندنا دي دو تي. صافي مزيان. الوغ باش نستنتجوا هذه ركز معايا. الوغ اون ا، يعني دابا غادي نخدموا المكتسبات اللي قريناهم في المره اللي فاتت. اول حاجه لا غولاسيون دو دو بروميير لوا دو جول. اش كتكون؟ كتكون لنا دي دو يو كتساوي لنا دي رون كيو بلس دي رون دبليو. متفق معايا؟ مزيان. غنخدموا بواحد لا غولاسيون، واحد لا غولاسيون ديال دي دو كيو. يعني قلنا ثلاثه لي غولاسيون بالنسبه لواحد ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. يعني هنا كنهضروا على ترانسفورماسيون شنو ريفيرسيبل. سي بيان، يعني انها كتساوي لنا سي في دي دو تي بلس ال في دي دو في. عقلتو عليها؟ دونك داكشي علاش قلت لكم هاد الحصه هادي تكون خاصكم ضبط الحصص الفايتين. الوغ هادي بالنسبه اي غاز، المهم انه يكون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. مزيان. حنا علاش كنهضروا على غاز بارفي؟ يعني الا كنا كنهضروا على بور ان غاز بارفي، اشنو قلنا؟ اشنو لقينا بور ان غاز بارفي؟ لقينا هاد ال هادي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي. عقلتو؟ دونك بور ان غاز بارفي غتولي لنا دي رون كيو كتساوي لنا سي في دي دو تي بلس بي في دي دو في. سي تري بيان. صافي مزيان. الوغ علاش بور ان غاز بارفي؟ لان حنايا قلنا باش نسجلو لا بروميير لوا دو زو راه خدامين فاش؟ في ان غاز بارفي، ما خدامين في شي حاجه اخرى، خدامين فاش؟ في ان غاز بارفي سي سامبلوم. دونك غادي نشد انايا، نشد انا دي رون كيو غنروبلاسيها هنايا. الوغ اشنو غتعطينا؟ لا بروميير لوا دو جول كتقولك دي دو يو كتساوي لنا اشنو هادي؟ كتساوي لنا كتساوي لنا دي رون كيو بلس اشنو هادي؟ اش كتساوي؟ بي في في، بي في دي دو في. متفق معايا؟ ناقص ناقص بي دو في، ماشي زي ناقص بي، حنا كنخدمو بالناقص. مزيان. الوغ دي رون كيو كتساوي لنا دي رون دوبل في كتساوي ناقص بي في دي دو في، دونك هادشي خاصو يكون مضبوط. الوغ عندك دي دو اي كتساوي لنا دي رون كيو غنروبلاسيوها بهاد النتيجه اللي عندنا سي في دي دو تي بلس بي في دي دو في ياك، بلس دي رون دوبل في اللي قلنا انها كتساوي لنا ناقص بي في دي دو في. هادي غتمشي مع هادي، دونك كتبقى لنا دي دو يو كتساوي لنا سي في دي دو تي، وهذا كيعني ان دي دو يو مالا فانها نو ديبوند كو دو لا طومبيراتور، متعلقه غير بالدرجه بالطومبيراتور، يعني ان هذا كيعني ان يو كتساوي لنا يو دو تي. سي بيان. دونك هاد البارتي هادي خاص تكونوا ضابطينها لان نبقى تخدموا فيها بزاف في لي زيكزيرسيس. الوغ غنهضروا دابا بور ان مول. دابا كنا كنهضروا على ان مول، دابا ان ديال لي مول دو ان غاز بارفي. اشنو غتولي هاد لا غولاسيون هادي؟ غتولي لنا دي دو يو كتساوي لنا ان سي ام في، تقدر دير في ام في على حساب البروف عندك دي دو تي. دونك هادشي راه شرحناه في الحصص الفايتين. صافي. وبالنسبه لبور اون ماس، كنا كنهضرو بور اون ماس ام دو
غاز بارفي. دونك اللي ما شافش الحصص اللي فايتين يفهم علاش درنا ماس نومبر اكسيتيرا باش كتبقى متعلقه بواحد الماده معينه شي شرحنا في الحصص اللي فايتين. يعني ان دي دو او كتساوي لنا ام سي ام صغيره في دي دو تي. سي تري بيان. الوغ هذا فيما يخص لا بروميير لوا دو جول. دونك دابا نشوفو لا دوزيام لوا دو جول. دوزيام لوا دو جول نحيو هادشي ونشرح. الفكره ديال دوزيام لوا دو جول بحال الفكره ديال لا بروميير لوا دو جول، انه هنايا عندنا لو انرجي انتيغ، هنا لا، هنا الانطالبي. هنا كيقولك ان الانطالبي مالها نو ديبوند كو لا طومبيراتور، حتى هي ما كتعلقش الا غير بدرجه الحراره. صافي، لان كنعرفوا ان انطالبي هي كتعلق غير بدرجه الحراره. دونك هنايا اش، دونك هنايا غادي نتاكدوا منها ونتاكدوا من الغولاسيون سويفون اللي نبقاو نخدموا فيها في لي زيكزارسيس بزاف. دي دو اش كتساوي لنا سي بي في دي دو تي. دونك دي دو اش فوا دي دو تي يعني ان اش كتعلق لنا باش غير بالتومبيراتور ماشي بشي فاريابل اخر. صافي، يعني لا فاريابل اللي عندنا هو التومبيراتور. سي تري بيان. وهذه نقدروا اننا نقولوا حتى هي اننا الا اشتقيناها بارابور ا بي و تي كونستونت، يعني لاديرون اش بارابور ا بي وعندنا تي كونستونت، بما ان تي كونستونت يعني خلاص تعطينا زيرو. صافي، سي تري بيان، لان اش نو ديبوند que de la température T. مزيان. الوغ نحاولوا اننا كما العاده اننا نستشو لا غولاسيون سويفون. دونك عندنا اش، دونك غنخدموا بلا غولاسيون ديال اش، يعني اش كتساوي لنا يو بلس بي في في. الوغ دي دو اش، دونك دي دو اش شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي رون كيو، نحطوها اون ديريكتومون دي رون كيو بلس في دي دو بي. هادي راه بيناها كيفاش كنحسبوها. مزيان. باش غنخدمو حنايا هاد دي رون كيو، غنخدمو بلا غولاسيون الجوجه. الا بقيتو عاقلين قلنا ان دي رون كيو اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سي بي في دي دو تي بلس اش في دي دو بي. عقلتو عليها مزيان. هادي الا كان عندنا الغاز كيلكون كيما كان ولكن بوغ ان غاز بارفي حنايا اش شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ناقص في. عقلتو عليها، ديمونطرينا عليها. دونك داكشي علاش قلت لكم هاد الحصه تكون عباره على خاصكم ضبط المسائل ديال الفايتين. الوغ غادي تولي لا غولاسيون ديالنا بور ان غاز بارفي غتولي دي رون كيو كتساوي لنا سي بي في دي دو تي ناقص في دي دو بي. اشنو درنا؟ روبلاسينا اش موان بي. مزيان. الوغ غنجيو لا غولاسيون سويفون لي عندنا، يعني دي دو اش اللي كتساوي لنا دي رون كيو نروبلاسيوها بهادي سي بي في دي دو تي ناقص في دي بي بلس في دي دو بي. دونك هادي تمشي مع هادي، دونك غتبقى لنا دي دو اش ايكال سي بي في دي دو تي كما العاده اش دي دو تي، يعني ان اش كتعلق لنا غير بالطومبيراتور غير بالحراره اش دو تي. سي تري بيان. يعني ان لا دوزيام لوا دو جوج كيقولك، حيت كيقولك راه كيقدر يعطيوك في كيسيون دوكر كيعطيوك كيقولك عطيني دوزيام لوا دو جوج، كتحط له هاد الجمله هادي سي سامبلومون راه صحيحه. كتقول له تقول له عندنا اش نو ديبوند كو لا طومبيراتور تي. سي سامبلومون حط له معادله وقول له كيفاش استنتجنا ان اش انها نو ديبوند كو لا طومبيراتور تي. الوغ لان اش كتعلق لنا غير بالتي. كما العاده حتى هادي نقدروا نكتبوها على شكل بوغ، نكتبوها هنايا. الوغ بوغ ان مول دو ان غاز بارفي اشنو غتولي لنا؟ دي دو اش اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا مول، يعني كنهضروا على ان سي ام بي في دي دو تي. بينما بوغ اون ماس ام دو ان غاز بارفي، يعني غتولي عندنا دي دو اش كتساوي لنا ام صغيره في سي ام صغيره بي في دي دو تي. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله في الترموديناميك.